ميز هذه الثورة السورية المباركة نوعية الشباب اللي بحكموا الآن، إنه شباب يا عمي لا عاشوا بالملاهي الليلية، ولا عاشوا في البارات، ولا عاشوا في الخانات، ولا بالحانات، ولا عاشوا مرفهين. هذول شباب كلهم متعلمين، ترى كلهم إشي مهندس، إشي ترك جامعته وهو طبيب، وإشي أطباء وعلماء ومثقفين. نموذج إدلب أبهر العالم. يعني إدلب متطورة وحديثة كأنها تنافس أكثر من المدن التركية. والآن هم إجوا على دمشق، ولذلك نهوض سوريا اللي هي مركز بلاد الشام سيبهر العالم، وسيعم الخير للمنطقة كاملة. لكل المتخوفين، لا، الخير جاي على الجميع، والخير جاي ببشركم يا أهل فلسطين إن شاء الله، رغم المعاناة والألم والعالم الصامت اللي بتفرج على مقتلكم ومذبحكم، لكن الخير جاي. تأكدوا إنه الخير جاي. دمشق هذه عاصمتنا وحضارتنا ومنارتنا، هذه لما تسيدنا العالم كانت هي العاصمة. هذه كانت تحكم من الأندلس حتى سور الصين العظيم، وشرق آسيا وآسيا الوسطى. حجم كبير جدا كانت تديره دمشق. فنوعية الشباب اللي جايين هدول ناس مش آكل عليهم الدهر وشرب، مش مكاكين بمليون قفص، مش متعاملين مع السفارات، مش كانوا يتباهوا انه هذا للدولة الفلانية وهذا للدولة الفلانية وهذا وشكلوا منهم اشي اسمه معارضة. لا لا، هذه نوعية لها 14 سنة بالثغور، وفي اشي كبر وراح اهله وراح اخوته وراح ابوه ونشأ في ظل هذا الجو، وعاد فاتح لدمشق. فلذلك هذول ببشروا بالخير. هلا عمالهم بتصيدوا لهم في كل كلمه بيحكوها، بكون في قله خبره في الموضوع، لكن هم الان بمارسوا هؤلاء الشباب فن التمكين، مش الممكن الانتهازي. وانا بعيدها كمان، فن تمكين القدره، فن ايجاد المكانه. يعني هذول انا شايف فيهم الخير الكثير. فلذلك كل من يريد الخير للشعب السوري عليه بدعم هؤلاء النوعية من الشباب، ودعم نهوض سوريا من جديد. سوريا فيها الموارد الطبيعية، فيها الموارد البشرية، فيها مقومات الدولة، فيها التاريخ، فيها العقارة، الحضارة، العراقة. هذه سوريا، هذه ما جتش طارئة بالتاريخ، ما جت امبارح، ما عمرها 30 سنة ولا 40 سنة ولا 50 سنة. هذه سوريا. سوريا بتعرف شو سوريا؟ دمشق هذه عاصمة بني أمية، هذه اللي كانت منارة علم، منارة ثقافة، منارة اقتصادية. وحتى قبل الإسلام رحلة الشتاء والصيف على اليمن وعلى بلاد الشام. فأنت بتحكي أمام إشي نهوض عملاق لا يخيف. هذا خيره بده يعم المنطقة. ادعموا هذا الخير القادم، لأنه خير لكل واحد بفكر وخايف. هذا خير سيعم المنطقة. هذا من أوائل من الخير اللي عم على المنطقة، إنه هؤلاء الثوار أنهوا المشروع السبئي الذي كان يريد استئصال المنطقة عن بكرة أبيها. أنهوا مصانع المخدرات ومحور المخدرات وإغراق شباب الأمة في المخدرات. ولا نسيتوا هدول يا شباب منعوا البلاء عن الأمة. مخدرات كانت ليل مع نهار، وجيش بحاله يستعملوا لترويج المخدرات. يكفي هدول. ألا يعني بكفيش إنه طلعوا السجينات والسجناء وكشفوا أحقر مجرم في التاريخ؟ كان الكل بحاول إعادة تدويره وحاول تصميده لآخر لحظة، وبدك العالم كان يقف إلى جانب هذا المجرم لأنه كان يحمي إسرائيل. وهلا بيزودوا عليهم إنه إسرائيل تدخل على الجولان وعلى القنيطرة، وكل جاهل بيتكلم في القصة عماله بدهم يكسحوا رجلين الشباب يدخلوهم في معركة مش محضرين لها، مش بدهم يلهوهم عن قضية تثبيت النفس والتمكين. بدهم يحطموا هذا المشروع. هذا مشروع كله خير بخير. يعني كل من يحاول أن يعبث ويتربص لهذا الشيء والله إنه عدو لهذه الأمة. كل من يحاول أن يعيق نجاح هذه الثورة والله إنه عدو لهذه الأمة. هذا نجاح الثورة المباركة في الأرض المباركة
نجاح للجميع، لكل الأمة كليتها. وبعدين الحديث بقول يجتبي إليه خيرة الله من عباده. شوف تصوروا، يعني مش قصة هذول لقد بارك الله لي في الشام من العريش حتى الجزيرة، جزيرة الفرات وما بينهما. يعني فهذه مركز إشعاع حضاري ستكون إن شاء الله. ولكل متربص قل موتوا بغيظكم، قل موتوا بغيظكم، لا الإعلاميين ولا العقراء ولا المتربصين ولا المدفوعين. إن شاء الله ستنجح والأيام